راه غادي لبن قرير ويلقاك غير الخير. كاع هذا البحر حنا في بن قرير في ضيافة واحد الشخص الله يعمر ليه الدار، تهلا فينا. هانتوما القرقاع تبارك الله كيدير كل قرقاع عقد ليمونه، قضية مقرقعه، خبز تافرنون. هات لي كاع تفشت لي الرويضه ديال الكاميو، هي كاينه. الله الا كرمنا مسكين السلو مال الدواء طاب. الناس ديال بن قرير الله يعمر لهم الدار. يا علاش قالوا لهم وفين ايامك يا بن قرير الغبرة والكرت يطير؟ والله الا كذبوا، ما كاين لا كرت لا والو، كاين على القرقاع يطير هنا. القضية اللي بغيت نقول لكم هو الخير موجود في جميع ديور المغاربة، المغاربة كلهم ناس الخيرات. انا اللي عجبني اكثر هذه الجلسة اللي عجبتني اكثر، علاش قلت لكم راه غتشوفوا معايا شي حاجة صادقة ومصداقيه. عرفتي جلست فوق السدادر ترى ما سخيتش النوض، راه بحال جالس كرسي ديال البرلمان، راه طلع وسولت السيد وعطاني النعت ديال مين خدا هاد السديدرات وهاد البوينجات، وغادي نديكم حتى المحل وغنوريكم شي حوايج الهربه. اخوان حنا في الطريق غادي بكم لعين المكان. هاتي ويا تعالى تعالى نقول لك وزير، واتي ويا كثرت المحبة مجوى قليل، واتي ويا انا بن قرير بقات souvenir، واتي ويا ونج الابطال فريزات الحلال، واتي ويا راس نعس مزيان مرتاح البال، واتي ويا تعالى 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 تبرع، واتي ويا البونج زوين ما كيقرع، واتي ويا يا ويا قتلتيني. واتي ويا. اخوان نتلاقاو في المحل، اللي بغى ينعس مرتاح يجي عندي، والبونج ديال الصحة صح. الحباب والصحاب حنا في المحل. شوف باش ما نطولش عليكم، الصديق ديالي البونج اللي كنت جالس عليه قال لي هو هذا النيت، وعرفتي شنو قال لي الطبيب؟ مشى عند الطبيب خرج لي فانيد، قال لي ما كتنعسش مزيان خاصك فانيد باش نعس. جا شرا البونج من عند سي الحسين ولا كيضربها بنعسه مع 8 كيفيق حتى 10 ديال الصباح، ما كيمشيش للخدمة كاع. البونج الابطال هو اللي معاه راحة البال. شوف باش تعرف العراقي ولد الخير، والله الا كنطيح في الهوته نيشان. جينا عند سي الحسين المحل وما عارفين ما دارين، لقينا كاينين des promos في المستوى، غيجي وغيشرحهم لكم. على ما بغيتيش تفرش، على بقيتي تبقى مزقيطي وناعس على الحصير. نداء العيالات، حيت العيالات هما اللي كيبغيو يفرشوا كيبغيو يتولوا. يا الراجل ودير لينا وصايب لينا ولطيفة دخلنا عندها الصالون ديالها وشهوة منه، علاش ما تشعل السي الحسين وكيتهلا وعنده ال qualité. والله ما كذبتوا بالله، ها السي الحسين كيتسنى. اخوان الاخوات مع السي الحسين غيعطينا des promos تصنتو مزيان. دابا الصالون HR، العيالات راكم عارفين، راه كاين الرجال ما عارفش HR، ولكن سول مرتك راه فاهمه. قولي ما السي الحسين. صالون HR هو هذا. صالون HR كان في برومو ثمن normal 719 درهم، دابا في promotion كيبقى ب 679 درهم، والتوصيل فابور حتى للدار. هذا كاع هذا البحر فابور تال الدار، هذا راه بقى لي معايا يغطيوك. واجي تشوفها هي عريانه البونجه. شوف واش هذه ما تشهاش تاكلها باستا. مازال كاينين des promos اخرين مع السي الحسين، تسناونا. اجي كاين HR عريانه سي امين، عريانه الله هذه يسترها. مغلفة. مازال كاينه الهوته دابا 33. شوف صالون 33، قول لي انت هو les promos اللي كاينين الله يرضي عليك. صالون 33 هو هذا، كيكون بونجا بيضاء مغلفه بثوب piqué، فيها سلسلة، كان ب 660 درهم المترو، دابا كيبقى ب 599. شحال تنقص؟ 599 61 درهم اللي تنقصات في المترو. الشريفيه قجي راجلك اجي هنا يتص. هو الصالون اللي داه صاحبك سي امين، داه ب 620 درهم المترو، وانت شحال غديه؟ غديه ب 570. على ما بغيتيش سي امين. شحال ناقص عليك؟ 570 ناقص عليك 50 درهم في المترو. صاحبي داه وتهما غديو ناقص بحال تهما هما صحابي، هذاك ما بقيتش كنعرفو انا. اجي شوف كي دايرة تبارك تشهد تغدى بها. يلا بغيت تعرف الماطلات سي امين ولا بلاش؟ انت كيفاش بلاش وانا جاي عندك وبلاش؟ انا راه باغي نعرف كلشي دابا عندك. هما هادو الماطله 33 مترو 90 ولا مترو 40 كانت ب 2500 درهم، دابا شحال كتبقى؟ دابا كتبقى ب 2090 درهم. حتى السيد والله الا ولد الناس. انا ما بغيتش تفرش. والله زيد هذه عطيني. بالنسبة ل 33. وكاين الماطله HR، الماطله شوف معايا هنا خويا امين، انت جي قرب عندي اللي بغيتي تشوف. الماطله HR هي هذه، HR 35 هي هذه، كدير 2850 درهم في الثمن العادي، دابا في ال promotion تبقى ب 2390. 2390 شحال نقص فيها؟ شحال قدك تحسب؟ ما عقلتش كاع، راه شي 500 درهم تقريبا. وحق الله اللي ما بغاش يتمرع، قلت لك بلا فانيد بلا طبيب، غتولي تطيح هنا كطيح لقمة كتنعس. قال لك فرج دارك وفرح جارك، لا راه غتبقى جارك. كاين اللي ما عندوش باش يشري هاد البونجه غتقجوا المراة بيع الثلاجة وشري ليا من عند السي الحسين. الماطلات اللي وريتك السي امين كلهم ديال ماطلات ديال la mousse، يعني ما كاينش ال ressort، ماطلات médicales. والحاجة اللي مهمة عاوتاني هي توصيل فابور، قلت لك الصالون وصلك حتى للدار.